خوتي خواتاتي، السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما وعائلتكم وحبابكم والناس اللي عزازين عليكم. لقيتوني يلاه بدلت حوايجي، دوشت حيت نضت شوية بكري، زربت لكم على الشجيرات. انا نوريكم. voilà، هذا واحد السطل ديال الجير، البارح رقدتو باش غادي نصبغ الرجلين ديال الشجر، حيت قال لك حتى الجير ضروري. وانايا الجير تنديرو كل عام، غير هذا العام هذايا تهاونا عليه. هادي راه خوخه الاخوان، الله يسخر فيها، الله يسخر فيها. يا الله، التليفون عندي غيسخن مع الشمس، انا براسي سخنت. شي شوكه هنا، ويلي ويلي، شوكه بنت الحرام. نبداو بالزيتونه. البارح صيبت الجير جبتو معايا صافي، وانا نزرب على باباه صافي، جيرتهم كاملين كاع الشجيرات. ما نوريكم ماشي غير الشجيرات، حتى الغرس عطيتو الجير. ما قالك الجير مزيان لا ديت الحشرات، راه القرعة براسها دوزت ليها الجير. ها انتم ولا ما تضحكوا عليا الاخوان، الله يحفظكم، راكم عارفيني انا مبتدئ، ولكن حيت سولت على سيد قلت له ولا عطيت الغرس، قال لي مزيان، قال لي احسن من الكبريت، حيت كاين اللي تيعطي الكبريت والكبريت كيحرق داكشي الجير. المهم كاع الا كانت شي حشرات بغاو يدوروا بهذا الشيء هذايا، بهذه البركة هذه، غتحيدهم ليها. voilà، ها هي حتى هنا كاع الشجيرات، كاع الشجيرات الاخوان، كاع الشجيرات الا فلفله اللي ما عطيتهاش حيت دابا كدير النوار. المهم كاع الشجيرات ما عطيتها حتى هي، هضرت عليها كاملة. هذيك اللي نقلناها مسكينه ما عجبهاش الحال. هانتوما نوريكم كلشي الاخوان، مابقاش نقول لكم انا داكشي ناضي، كلشي غادي في امان الله. ها هي الشجيره ما بدلناها، سخفات. والواعره هي كوكي قفره مع الوالدة، كوكي كانت شداتو الوالدة كونطنطناتو. هاد البلاصة راه عقلتو عليها، كانت دايرة فيها الوالدة الخص، جا لقاها مع البارح سقيت، لقاها باردة، هو يحفرها وناس فيها. كون شداتو الوالدة راه حيدات له الهيدوره ديالو. ها هو شوفين جا ناس ليا هنا. ها يلا ما كتحشمش. علاش مشيتي لهاديك البلاصة؟ علاش مشيتي لتمايا؟ تقلب على المشاكل ونيفك مضروب، ما عرفت شنو ضاربو. دابا انا عضو شي واحد نيفو مجروح وفيه الدبانات. دابا الاخوان لقيتوني غنهز واحد قريعه د الماء بارد من الثلاجة وغنمشي غنديرهم في الشرابات ديال الدجاج باش يكون الماء شوية عندهم بارد. هذوك القريعات د الماء امي كاينين؟ انا نعطيها. عطيني. الصراحة الوالدة طيحات عليا هاد الفكرة، راهما نيت اصلا مجموعين على الماء تما. نوريكم يبان لكم. voilà، ها هي راه مثلجه الاخوان، زعما نوريو هاد la marque هادي. ها هي راه الماء راه مثلج، ماشي غنديرو ليهم في الشرابه ونخليه في الشرابه لداخل. وانا اصلا ديما كنبدل لهم الماء، يعني كل شوية كنبدل لهم الماء، راه الماء كيتبدل تقريبا واحد 4 ولا 5 المرات في النهار. غير هو حتى كما كتشوفوا ال citerne راه هي عندي تما، عرفتي الماء كيداير دابا الصونه دافي سخون. اما فاش غتوصل داك الجوج ثلاثة د العشية راه ما دوزتش به، خصك تقلب على الماء بارد باش تخلط. دابا غنديروه في هذيك الشرابه الكبيرة هي اللي غندير فيها هادشي. نسيت راه قلت لكم وليت تنوض بكري حيتاش الجو راه سخون بزاف، الا ما نمشيش بكري راه ما كاين والو باش تعطيهم يشربوا. الاخوان شات خشيو هاد القرعة هنا نسدو عليهم هادشي. بحال هكا بعدا كاين هادي تكون باردة. ميزات هما هنايا الاخوان، مكتبين ميزات هما هنا، عطيتهم هذا الربيع هذا صافي وخليتهم يقصيو عادي، ما خرجتهمش كاع مع الشمس. باش نجيب لهم نتوما واحد البوديزه د الماء، واحد السطل د الماء نحطوه هنايا يبقى ليهم. يا الله الصاد الاخوان، الصاد الصراحة خصني نمشي للسريجه، خصني نبقى نمشي ندوز النهار في السريجه حيت الصاد بزاف. الصهد بزاف العشران، وكاين واحد شوية د الريح، ولكن شرقي سخون، جاي من لهيه سخون بزاف. راه الاخوان عمرنا لهم سطايل د الماء، نحطوا لهم تمايا باش هما لا جاهم العطاش يلقاو الماء، غير هو نحطوا لهم لداخل في الكوري، حيت الكوري بارد. بقى لهم لداخل. واخا داك الدجاج راه حماق، ما يخليوش الماء على خاطرو، ضروري يبقاو يطلعوا في السطل، يبقاو يتخشاو في السطل، تيتخشاو في السطل. عندي الدجاج هنايا خصني ندير لهم شي piscine. ها هي شافتني مسكينه، شي الدجاج شي. واخا انا جاي، انا جاي. يلا هرب اخويا، هادشي سيف ساعة هادشي. عطيهم يشربوا. ما شاء الله بغاو يشربوا البنيتات والوليدات. شي ميغالو صغير، ميغالو صغير مسكين باغي يشرب. ايوا انتم كتشوفوا هاد خلق الرحمن سبحان الله، وناسا مساكن، الله الا وناسا بالله، والله الا هما اللي مونسيني هنايا الصراحة، ما كذبتش عليكم الاخوان، ما تيخليوكش تحس بالقنطه. اما تكون الدار غير بحال هكا ما كاين لا روح فيها لا والو، ما غادي غتمل، غادي تتمل بالله. خليناهم هنا، خليهم هنا يدوروا، جاهم الصاد يدخلوا لداخل. دابا نخليهم هنايا، نخليو المعيزات هنايا tranquille. يلا voilà خوتي خواتاتي، كان هذا فيديو قصير خفيف ظريف، بغيت نوريكم شنو درت اليوم وصافي tranquille. خليو دابا الدجاج تمايا، المعيزات تمايا. المعز ما بغيتش نربطو على برا، قلت نخلي حتى العشية، حتى العشية تضرب داك 4 د العشية مور العصر normalement، غير تنصلي العصر كنخرج كنمشي نربطهم في واحد البلاصة شوية مظلة. voilà هذا ما كان، تهلاو ليا في راسكم، الله يعاونكم الله يسخر اموركم. ما تنساوش الدعم ديالكم ليا، le partage، commentaire زوين و like، واللي باقي ما تابوني تابونا. voilà كان معكم نبيل من دار بويبلان، الله يعاونكم.